حاجة كنمسحوا لافابو. هذا واخا ماشي الماء الدجاج غنمسحو بهادي. اخبارك باقا غنضغط، واقيلا خصنا كلينكس باش نمسحو. خصنا غير كلينكس والماء الدجاج ولا بلاش. صافي صافي، خليها بلا ما نضغطها، نمشي بوحدها. هي اصلا بقى هكاك نسحب. المهم دابا غنوريكم، غنشعل هاد الضوء واخا عطي الصفوري. راه غادي نوريكم شنو شرينا من SHEIN. هادشي شريناه من SHEIN على قبل الطواليت. المهم اول حاجة كلشي black، وديك الساعة نعمل لهم دويره في الطواليت. المهم هادو ديال الشامبو كما كتشوفوا، هاك نزلوهم على الطاسه. المهم هادو هنا باقا الطواليت ما عملنا لاش الجاجه، هادي كتعلق في الجاجه ديال الطواليت وكينزلوا فيها les produits. كاين هدايا هادو شامبوان وخيل بحال هذيك اللي وريتني هدايا في الاول. ها هما هادي وحده غنعمل فيها الشامبوان، وحده انا وحده غنعمل فيها الشامبوان ديالي، واحد الشامبوان ديال هدايا وهود، حيت الشامبوان اللي كنعمل انا كيعملو محمد هو هذا. ها هو ديك الساعة غنعمرها هنايا، وحده غنعمل فيها gel douche. هاد بلاطوات شريتهم باش غنزلهم في لابابو هنا، ديك الساعة نوريكم فين نزلهم. هاكا ماما نزل هادي ديال الفوطه، ما عرفتش واش غنعلقوها اليوم انا ومحمد ولا حتى شي نهار اخر، حيت باقي ما تقبناش بالطلادر هنا في الدار. نزله الفوق هدايا. حديث الضوء. صافي هنايا هذا ensemble كامل، هادي ديال الفوق ديال papier hygiénique. شبر ماما نزل الفوق. هادي الشيتا تتركب هدايا. هذا الكاس ديال هادشي ديال هنايا ديال الدوتشا. هادي واحد المشيطه كحلة ديال معجون الاسنان ديال اللعيبات. المهم هادشي كله غنركبوها اليوم. الا بغيتي ركب هاديك هيدي، هاي شوف واش تعرف تركبها. هادي ديال الصابون ديال اليدين، شنو هادي ديال الصابون. شنو عندك؟ هادي ديال الفوطه، وهادي ديال الصابونه. المهم غنستف هادشي ونعمل معكم دوره مزيانه في الطواليت. واقيلا انا درني هادوك كيتلصقوا ماشي كيتلصقوا. ديك هادوك وحدين اخرين. المهم وهادي la poubelle، ديك الساعة نصوروا معكم كلشي ان شاء الله. هاد les boîtes غنظم بهم الجور ديال هنا ديال الدوتشا. انا هادو نزلتهم هيدا، وعطيوني رايكم. هادو نزلتهم هنا وهادوك تما، اولا عاود واحد العقل كيقول شبر هيدا التليفون هيدا، كيقول لي واحد العقل نشبر هادي نزلو هنا. ياك هيدا؟ مزيان. جات مزيان. هادي هنا، هادي الصابونه، هاد الصابونه نزلوها هكذا. مزيان. هيدا جاو مزيانين. هي ديك الصابونه غالبا غتبقى خاوية. واش هذا دجاج؟ لا المهم ما عرفتش. هكذا، لا هادي هكذا وهادي هكذا. هذا جات مزيانه. المهم عطيوني رايكم، عملوا لي screen شوفوا هادي واحد وهادي جوج وهادي ثلاثة. الا بغى يبدل الفكرة قولوا لي. هادي عملتها انا واخا ما بايناش. واش نتوما في حالي ولادكم كيكونوا معكم كتبغيو تعدلوا شي حاجة؟ شوف هنايا تبكي هكذا. ايوا. هادي ما درناش هنايا. ما نعرف. حتى هادي مزيانه. ما عرفتش. عاود واحد العقل كيقول لي نستف هادو هنا. ياك. وهادي؟ وهادي نزولها من هنا. من هنا. لا، باقي هكذا احسن. شنو؟ ياك. حتى هادي مزيانه هكا. ولكن خصها هادي تكون هي الاولى. حتى هاديك الصابون ديال يدي. خصها تكون هي الاولى هنا. الصابونه واقيلا نديوها ليه. المهم ديك الساعة نشوف. ما حنا ماشيين هانتوما الجوره بديت كنعمرو ب les produits ضروريين صراحة. هادي الطواليت اللي فيها كلشي غيكون. المهم ديك les rangements جاو فنين هنا. ديك اللعيبة اللي كينزلوا فيها les shampoings. علاش قلت لكم المهم غنرجعوا علاش باقا ما صورتش انا الدار كاملة، شو 5 حتى باقا ملمعه، باقي ناقصيني بزاف الحاجات في الدار، يعني باقا داري ما مكمولاش. هنا غنعمل واحد الخزانة غتجي كبيرة طالعه في الفوق باش نعمل فيها les produits، لان les produits ما كافينيش. المهم هاد البولات حبيتهم انا هنا. المهم خصكم تعرفوا ان ال design ديال الدار مشاركة فيه انا ومحمد دقه دقه، حتى من السويرتات كلشي. عاملين كلشي على ذوقنا، يعني ما دخل لا مهندس لا مقاول لا حتى شي حاجه، غير حنا والبنايه وموالين الضو وموالين القبز والمسائل. المهم ديك الساعة نعمل لكم دوره في الطواليت. المهم دابا راه كتشوفوني من التحت، هاد الطواليت الفوقانيه هادي ديال سكوت عهود، هذا البيت هدايه. المهم هادو الدروج ديال الفوق ديال السطح. المهم الدار باقا ما بيناش كلها، باقا ما صورتهاش كلها. اذا تشوفوا هنا باقي ما عنديش الباب، يعني باقي البيبان ما وجدوش. طحنا في الصيف اللي الدنيا عامرة والنجار عامرين والمعلميه عامرين. والمشكلة النجار انا طلبته يكمل لي غير الكوزينه، قلت له انا عطيني غير الكوزينه، اقسم بالله وسط الخدمة خدم لي الكوزينة مزيان. يعني كنقرا ميساجات. المهم قلت لكم غير الكوزينه. دابا هاد الطواليت ما كنستعملوهاش، عندي طواليت في السفلي وعندي طواليت في السطح، يعني الطواليت السفلي هي اللي كنستعملو، هادي اللي كندوشو فيها. ودابا قاديتها هكا حتى نعملو لها الباب. شوف دابا هادي شريتها من SHEIN، انا غنجرب حيت باقا ما حفرتش. شو زعما الصراحة الله يسمح لنا من اي واحد، ملي كتكون دارك راه ما كتجيش وتقبه، راه كتبقى تفكر 100 تفكير وتفكير. وانا هادشي والله ماشي غير في داري، حتى ملي كنت في دار الضحى ما كنتش كنتقب، كيبقى فيا الحايط كنقول حشومه الحاجة تخسر. شو الدنيا تغبرات. دابا هادي غنعمل فيها الفوطه هنا، حيت هنا كاين بيوتات نعاس كنجيو نغسلو وجهنا هنايا، وملي كتكون لتحت عامرة اللي بغى يدخل طواليت هنا ولا يدوش، ولكن هي راه باقا بلا باب. المهم دابا غنزول هادي. هذا من هنا؟ لا نعملها هنا. هنا؟ اه ولا هنا يحسن انا بنت. شوية ضيقه لي عملها هنا، انا قلت هنا. تحت الضوء زعما. قلت نوريكم هدايا فين قالت لي، قالت لي عملها هنا، ولكن هدايا ما تنساش راه هنا غتجي الدجاجة. ما كنتش عارفه. فهمتي؟ انا قلت غنعملها هنا. صافي تما مزيان. هنا حسن. تجني قلت مزيان. هنا راه باقي عاد نعدلو ديك séparation الدجاج، يعني ملي غنعملو séparation الدجاج هادي غتضيع هادي الدوتش. المهم انا ماشية كنعاود شوية بشوية. انا قلت لها، قالت لي لصقه، قلت لها جيبها عوجه، صدقت انا جبتها عوجه. المهم راه والله الا قاصحة مزيونه واعرة. دابا هادي غنشوف فين غنعمل، عندي هاد الجوج. دابا النتيجة النهائية. هلو. المهم هذا ال vasque ديال الماء، واخا كيعملوا الماء وكلشي ما كيوقع والو، ماشي ال vasque، ال meuble. ها هو ال vasque. حاولت قاديت شوية داكشي اللي كنحتاج يوميا هنا. المهم اللي غيسقسيني على الطواليت كلشي من طنجه، حتى حاجة من تطوان. المهم هذا كيرجع بوحدو كذا من اللور هكذا. ال vasque من طنجه، صراحة هادشي كان من اختيارنا حنا اللي بغينا هاد الموديل. انا اللي بغيت ديك la partie هكا باش ننزل فيها المسائل. صراحة كنت باغا ننزل فيها les produits ديالي ال gommage والتخربيق اللي كنعمل يوميا، mais عملت فيها هادشي كما كتشوفوا. مراية حتى هي من طنجه ماشي من هنا. هاد بومبيات حتى هو من طنجه. صراحة هاد الفكرة كاملة ديالنا حنايا. غنجيو partie حاشاكم ديال الطاسه، الطاسه حتى هي من طنجه. اصلا هذا موديل، هذه ماركة اسبانيا معروفة، système automatique، ما كتعملش النسمه، بزاف ديال الحاجات الناس اللي كيخدموا في هادشي غيعرفوها. صافي هنايا قلت لكم باقا غنعمل واحد ال meuble، ملي غنعملو غنشاركو معكم هادشي ديال SHEIN. هادو باقا ما حفرتش ليهم، ضروري بارفان كتكون عندي في الطواليت ديال الطواليت. هادي رشاشه حتى هي spéciale من طنجه، فيها الفوق والتحت، فيها ال griffe، ال griffe ديالها في شكل الخدمة ديالو كيمشي هكذا كيجي هكذا. المهم صافي، الدوشيطه في حاله ديال بعضهم، الدوشيطه خصها تبقى مسدودة دائما. وهنايا هاد ال coin باقي ناقصني فيه واحد ال barrière كتجي هيدا، واحد السينتا كتغطي، لان مولو سنساها، يعني غيعدل لنا مولو مونيو. هادي عملت فيها الكيوسه الحمام لان قلت لكم البورصة ما خدمت لي شي. هادو عملت فيهم الشامبوان وال gel douche. هادي هي الطواليت ديالي، باقا ناقصاني الدجاجة. انا كنت غنسدها كاملة، mais مؤخرا شفت كيسدوا حاجة وحده. وهذه هي اللوسه اللي اختارينا للطواليت الفوقية. هذه الطواليت اللي عندي بيوت نعاس هي هذه. المهم هي ما كبيراش بزاف، ولكن انا ما عنديش مع الطواليت كبيرة بزاف. المهم ها هما les spots اللي اختارينا. المهم هاد البولات غنشاركهم معكم، ما صالحينش نهائيا، دغيا كيتحرقوا، راهي وحده تحرقات. mais سبوطات هادو واعرين، هادو ديال البخار، شنو فيهم جاجه، هادو ديال الطواليت بالماء بكلشي، ما كيوقع لهم حتى شي حاجه. اصلا ملي غتكونوا كتبنيو غتعلموا بزاف ديال الحاجات. مراية هنايا عندي فيها الساعه، دابا 5 ديال العشيه، وعندي فيها حتى درجه الحرارة و système vapeur. ملي كدوش وكترجع مضبه كتورك عليها كيخدم système vapeur. وهذا ال lumière ديالها، ملي كتشعل وتطفى الضو ديالها بوحدو، ها هي مشعوله. المهم هادي هي الطواليت ديالي، عطيوني رايكم كي جاتكم. انا بغيت كل مرة نشارك معكم partie من الدار باش تعرفوها كامله. حاشاكم راه هي la poubelle، ما استعملتهاش poubelle، عملت فيها السشوار والمشطه، لان قلت لكم باقي ما عنديش فين نعمل كلشي. خليو لي رايكم في التعاليق، واش like ولا dislike.